بتفكر في ايه حبيبي وساكت بس ليه؟ لا لا. مين؟ يا عمي مين بيجي لعند الساعة 10 بالليل وعم بتحمم كمان؟ يا خيي مين؟ جاك جاك جارك جاك جاك، يلا جاي. حرام هيدا جاك الأعمى أكيد بده ينزل طابق أو يطلع طابق، خليني ساعده. يا الله وقعت هيدي وأنا مش لابسة ثيابي وطالعة من الدوش وجاك على البيت، بس جاك أعمى. يلا معلش، يلا يلا جاك يلا. الله والله ما بيشفقني. أهلا جاك، فوت فوت فوت. وقف وقف. bonsoir يا جاك. bonsoir. شو يا حبيبي بدك جاك؟ شو بدك تطلع على البيت؟ لا لا مش بدك تنزل لتحت؟ لا مش نازل لتحت. شو بدك؟ جاي جايب لك هذه صينية الشوكولا. يا شو مزوق. الله يخليك يا رب يطول عمري. بتجنن. بس قل لي جاك شو المناسبة؟ نجاح العملية. عملية؟ أي عملية؟ ما بتعرفي إنه أنا أعمى. خلص يا جاك معلش. معلش، رحت عملت عملية فجاي بشرك إنه أنا صرت اقشع. صرت اقشع؟ بتصدق؟ شو صرت اقشع؟ كيف صرت اقشع؟ بمزح معك والله خلص بتخبى بمزح معك، شو العادي صرت اقشع بشرك. عفشونا تنطلع نشوفها بالسابع. تريز، شو هالتريز؟ ان شاء الله تكون عم تتحمم. يلا والله النظر نعمة. اخي كتير سلمي شو.